يابا ماكو وحده ما تعاني بغسل المواعين، دي شوف الحل اللي جبنا لكم اياه. بس دي شوفي تريدين هيك مواعين نظيفه وبدون لا تتعبين يديك ولا شيء، بس تشتري هذه غساله المواعين اللي تحمل 28 قطعه ما عدا السكاكين والخواشيق، يعني فالشغله كلش حلوه، تنظف لكم حتى الخضروات، بيها نظام التعقيم، فالشغله كلش حلوه. والاهم من كل هذا ما يحتاج له هوسه وتاسيس بالحائط وما ادري شنو، لا صونده وحده بس، وكان الله يحب المحسنين، سعرها 215 ألف والتوصيل مجاني، فالشغله كلش حلوه وضمان لمده سنه.